عليكم ورحمة الله وبركاته. هلا والله ومسهلا وحياكم الله في فيديو جديد معي أنا عبد الله الغفيص. واليوم مثل ما تشوف المنتج اللي عندنا منتج راقي وجميل، واستمتعت جدا بكل لحظة من تجربة هذا المنتج اللي هو شاشة تلفزيون الأوليد الجي اكس أو الجي 10 ال 65 إنش من الجي إصدار 2020. وحرفيا اللي بتشوف اليوم واحد من أفضل شاشات التلفزيون من ناحية التقنيات ومن أجملها أيضا. لكن قبل ما تكمل الفيديو يا ليت تشترك بالقناة إذا كنت غير مشترك، وفعل زر التنبيهات عشان يوصلك كل جديد. خليني أبدأ معك بموضوع التصميم والشكل الجمالي. مثل ما تشوف من الاسم أصلا اختيار حرف الجي اللي هو من جاليري أو معرض، كأنه معرض صور أو لوحة معلقة على الجدار، فأنت بتشوف فريم وإطار بس على الجدار. لكن لما وصلني هذا التلفزيون الفخم ترددت موضوع التركيب هل بيكون صعب ولا سهل، لكن اكتشفت أنه كل شيء موجود. في شرح بالكرتون، كذلك شرح بالفيديو والطريقة سهلة، بس تثبت القاعدة الموجودة على الجدار وبعد كذا بتشيل شاشة التلفزيون وتركبها بمكانها بكل سهولة. وكذلك حركة أنه يطلع من الجدار ويرجع يلصق بالجدار مرة ثانية أيضا سهلة ومريحة. والهدف هنا عشان لو تبي تركب الأسلاك بعدين أو كذلك تفصلها فتكون بحركة سهلة، وحتى أنه في مكان للأسلاك عشان تثبتها وبعد كذا تنزلها من المنتصف. لكن شخصيا خليت السلك يروح من الطرف، لكن الأفضل أنه يجي من المنتصف، وللعلم ما يجي معه أرجل لأن شكله وطريقة التثبيت تكون على الجدار. قريت أنه في أسواق ثانية يكون فيها خيار أنك تشتري الأرجل. فالخلاصة أن التركيب سهل، ترتيب الأسلاك واضح جدا، الشكل الجمالي والتصميم رائع ويخليك ودك تجلس بس قدام الشاشة وتطالع. هذا غير انه لما اكون ما ابي اشغل حاجة ممكن اشغل اطارات الصور واللي بتكون كأنها لوحة فنية على الجدار. وما انسى اقول لك ان السمك للشاشة عن الجدار بيكون حوالي 20 ملي فقط. ومن ناحية التقنيات والمواصفات من نوع الاوليد واللي عبارة عن 8.3 مليون بكسل، الكل بكسل اضاءة خاصة. واهم ما يميز طبعا الاوليد اللي هو اللون الاسود الحقيقي، واللي فعلا من تشوفه ومن تشوف تشبع الالوان فيه بتحس ان كل شاشة ثانية ألوانها غير ممتعة وباهتة. وكذلك المعالج الجديد هنا اللي هو الألفا 9 الجيل الثالث، ومن المزايا الجديدة فيه عن الجيل السابق معالجة الصور صارت أفضل، وحتى توضيح وترقية الصورة من دقة ضعيفة لل4K صارت أفضل، ويتعرف على الأوجه النصوص ويوضحها لك بشكل أفضل. وعندك هنا الريفريش ريت 120 هرتز، والمنافذ اللي هي 4 ال HDMI 2.1 وكذلك 3 USB، وكذلك عندك الأنتينا والصوت وغيرها من المنافذ، وتقريبا كل اللي تحتاجه بيكون موجود. لو بتكلم لك عن تجربة السينما أو تجربة الأفلام بشكل عام، فالآن تم إضافة الدولبي فيجن IQ مع الدولبي أتموس، واللي هنا بتعطيك تحكم بالHDR حسب إضاءة الغرفة. فالمميز والجميل إنه الجي عندهم من قبل موضوع الحساس الخاص بالإضاءة، واللي بيعلي لك إضاءة الشاشة ويقللها حسب إضاءة الغرفة. لكن الآن الدولبي فيجن IQ برضو الجي من السباقين بإضافتها، وحسب المعلومات الموجودة عندهم بيتعامل مع الHDR والإضاءة ويضبطها حسب إضاءة الغرفة اللي عندك. أيضا عندك الفيلم ميكر مود، وهذه عشان تفهم فكرتها فعندك مجموعة من الشركات المنتجة للأفلام، المخرجين اجتمعوا وقالوا إنه حنا نتعب ونخسر مبالغ عشان التلوين الخاص بالأفلام، لكن بالأخير تجي الشركات بالتلفزيونات الجديدة وتعدلها حسب مزاجها، أو مو مزاجها لكن حسب التقنيات اللي بالشاشات عندها على الأفلام. فصار عندنا هذا المود اللي فكرته أنه لما تفعله بيعطيك نفس الألوان الموجودة من نفس منتج الفيلم بدون أي تعديل، بدون أي إضافات أو تدخل من التلفزيون الخاص فيك، وأنت تقرر هل كذا بتكمل معاه أو تحب أنك تسكره وترجع للمعالج والتقنيات الخاصة بالشاشة. وطبعا ما أنسى أن عندك نتفليكس مثبت مسبقا، وكذلك الأبل تي في بلس والأمازون برايم والOSN وشاهد وغيرها من خدمات الفيديو الخاصة بالأفلام والمسلسلات، غير أنه عندك المتجر وتقدر تثبت من خلالها التطبيقات. أيضا الأوليد موشن برو صار عليها تحسينات وصارت تعطيك نعومة في الصور أو اللقطات المتحركة مع سطوع أعلى. في السابق أو أول كانت طريقة عملها أنها تنعم وتعطيك له سلاسل الحركة، لكن لاحظوا المستخدمين ولاحظت الشركة أنها كانت تأثر شوي على السطوع بحكم طريقة عمل التقنية. الآن تم تحسينها حتى تعطيك سطوع أفضل مع سلاسة الحركة وبدون تقطيع للصورة. وإذا كنت من محبي الرياضة ففي خاصية جديدة اللي هي إشعارات أو تنبيهات الرياضة، وهنا بس تفتحها وتضيف الفريق الخاص فيك بيعطيك مجموعة طبعا من الأندية والرياضات. بعد ما تحدد الفريق الخاص فيك بيعطيك إشعارات قبل بداية المباراة، وكذلك أي هدف يجي سواء على فريقك أو الفريقك بيعطيك تنبيه إنه مثلا جاء الآن هدف بنفس اللحظة. وكذلك بعد المباراة بيعطيك إشعار، وتقدر طبعا تتحكم بكل واحد من هذه الإشعارات
مثلا ابغى بس تنبيه الاهداف، وطبعا تقدر انك تضيف حتى 20 فريق وتتابعها وتعرف متى مواعيد المباريات. لكن لو سألتني عن الدوري السعودي فحتى الآن ما هو موجود، لكن ممكن يتم إضافته خلال الأعوام القادمة. ولو نتكلم عن الصوت والتقنيات الجديدة برضه، فصوت التلفزيون لوحده بدون أي نظام صوتي أشوفه ممتاز، فهو بقوة 60 واط بعكس السي اللي يجي بال40 واط. الجودة رائعة، الصوت عالي، وكذلك يدعم برضه AI واللي بيحدد مكانك ويعطيك توجيه صوتي حسب جلستك مقابل التلفزيون. كذلك الذكاء الاصطناعي في الصوت، واللي من خلال الخوارزميات ممكن يحول لك الصوت من 2.0 إلى 5.1 ديجيتال طبعا. لكن التجربة الصوتية جميلة. لكن أيضا الجديد هنا أنه لو عندك سماعة سبيكر من LG تقدر تربطها من خلال البلوتوث، تحطها مثلا خلفك وتوزعها بالغرفة بحيث يعطيك صوت محيطي من خلال سماعات سبيكر أو سماعات البلوتوث. يعني خيار جميل تواجده. والجميل هنا برضه أن الميزة هذه مو بس على هذا الموديل، فتقريبا أغلب موديلات اللي هي 2020 الأوليد والنانو سيل وحتى UHD. أيضا شيء جميل أن التلفزيون يدعم تقنية الوايزا الوايرلس سبيكرز، وهذه التقنية الجديدة العالمية اللي هي توصل لك الصوت 4K وايرلس بدون أسلاك إذا كانت السماعات تدعم طبعا. تقريبا قليل حاليا بالسوق السماعات اللي تدعم تقنية الوايزا. هنا لازم أنه نفس السماعة والتلفزيون كلهم يدعمون هذه التقنية عشان تستخدم الوايزا. أما تجربة الألعاب هنا، فوجود الجي سينك بالإضافة للفري سينك بيخلي تجربة الألعاب جدا رائعة. وقت الاستجابة بيكون 1 ملي سكند، والإنبوت لاج بيوصل 12.9 تقريبا، وأي رقم تحت 15 ملي سكند يعتبر أن التلفزيون جدا رائع للألعاب. طبعا ما نتكلم عن شاشات، نتكلم هنا عن التلفزيونات. كذلك من الأمور والتقنيات اللي تهمك في تجربة الألعاب وجود ال VRR اللي بيقلل التقطيع الموجود بالصورة، كذلك الأوتو لو ليتنسي مود اللي يقلل التأخير بالألعاب برضو موجود. والحاجة الجميلة أيضا أن جميع المنافذ مثل ما قلنا اللي هي ال HDMI كلها 2.1، فبعض التلفزيونات يكون فيها مثلا منفذين 2.1 والباقي مثلا 2.0، لكن هنا عندك كل الأربع منافذ 2.1، وهذا ممكن يفيدك حتى للاستثمار مستقبلا. يعني جايك البلاي ستيشن 5 في الإكس بوكس سيريس إكس، فضروري وجود منفذ مثل ال HDMI 2.1 واللي بيعطيك حتى 40 جيجا بايت باندويث مع الجرافيكس العالي بتحتاجها أكيد. أيضا عندك ميزة ال HGIG واللي هي مشتركة فيها مجموعة من الشركات حتى تقدم لك HDR خاص بالألعاب. مثلا عندك سوني، اكس بوكس، EA، بلاي ستيشن، يوبيسوفت، كلها تقدم HDR عالي خاص للألعاب مع تقنية ال HGIG اللي بتكون موجودة برضو في شاشات الأوليد من LG اللي هي موديل 2020 حتى أن نسيل كذلك ال UHD. طبعا واجهة التلفزيون في إصدارات ال 2020 أيضا صار فيها أو صار عليها تحسينات، وصارت تعرض لك تطبيقات ومحتويات أكثر في الواجهة، وصار في عندك ميزة التحكم الصوتي بدون الريموت اللي هي الهاندز فري فويس كنترول. تدعم الإنجليزي طبعا فقط، مجرد ما أنك تقول هاي LG وبعد كذا تعطيها الأوامر، وهذه كلها بدون الريموت. لكن لازال الريموت أنك تقدر تتكلم فيه ويدعم العربي. كذلك التلفزيون يدعم لك الأبل الإير بلاي 2 والهوم كيت، وهنا حلو أنه قاعد يدعم لك كل الميزتين من أبل. فالإير بلاي 2 يدعم لك ميزة الكاستنج أو أنك تسوي بث للجوال، تشغل الفيديوهات والتطبيقات وغيرها من الأمور. كذلك لو أنت فاتح والله يوتيوب تقدر تسوي كاست من اليوتيوب للتلفزيون ويشغله مباشرة. والحلو برضه أن الهوم كيت تقدر تربطه مع تطبيق الهوم في جوالك، سيري حتتعرف عليه أنه تلفزيون ذكي، وتقدر من خلال الأوامر الصوتية تقول لها سيري سكري التلفزيون، علي الصوت وغيرها من الأوضاع. وكذلك واجهة الهوم أصبحت أفضل بإصدارات 2020 ومقسمة بشكل أسهل. طبعا تقدر أنك تضيف عليها الأجهزة الذكية اللي عندك. أخيرا لو تسأل عن السعر، حاليا متوفر بسعر 14,000 ريال، يعني نتكلم عن 3700 أو 33 دولار تقريبا. فبكذا أكون قدمت لك هذا الاستعراض، أتمنى أنه أفادكم والتجربة هذا المنتج الجميل تكون أفادتكم. أعطوني بالتعليقات إيش حابين نركز عليه ونتكلم عنه بتفصيل أكثر. لا تنسون الاشتراك واللايك، وأشوفكم في فيديو جاي، والسلام عليكم.